الحادثه بتاعت آل جور وبوش الابن لما حصل مشكله في العد والتصويت، وهنا اتهامات التزوير كانت ضخمه جدا، انه حصل نوع من انواع التلاعب في النظام الالكتروني اللي بيتم عنه الانتخابات، وبالتالي مصر هتكون حذره جدا وهي بتاخد بنظام التصويت الالكتروني، ولكن هذا السبيل مفتوح، واعتقد ان السعوديه اللي قاله الاستاذ جمال بيمسك العصايه من النص، هو تصويت عادي لكن ضمان ان الناس موجوده ولا لا ده ضمان الكتروني بالظبط. لكن الامر الثاني ربما الاستاذ جمال اللي خلينا نسال حضرتك، المواطن مش محتاج قاضي بس عشان يتاكد من هويه الناخب، عشان ما يتاكدش انه حصل تصويت جماعي، عشان ما يتاكدش انه حصل تزوير واتحطت اوراق جوه الصندوق اكثر من الناس. ده هنحل ازاي؟ دلوقتي موجوده. الموظف الصغير الشاب الصغير اللي هو بتاع اللي بيفهم في الكمبيوتر دوت قاعد خلاص. ده ضمان لي حاجه واحده بس يا فندم، ان محمد مش هيصوت في لجنتين تمام، لكن الجزء الثاني بقى خلي بالك ضامن لانه ما يحصلش تزوير جوه اللجنه. لا انا عايز اقول لحضرتك على حاجه، اولا في مندوبين لجميع او لمعظم المرشحين موجودين، ده يعني معظم المرشحين موجودين، دي نمره واحد. نمره اثنين ده بيحل لك 50 مشكله في وقت واحد، مش مشكله واحده، بل الناس اللي عازفه عن انها تيجي عشان الطوابير الطويله اللي بتصحى من الفجر وتقف في طوابير مصطنعه هيلغيها. زائد هذه الطوابير المصطنعه معظمهم اصلا مش مدونين في هذه الدائره اللي هم بيقول لك لازم ينزل في هذه الدائره. مش هفترض حسب وجهه نظر حضرتك ان هناك طوابير مصطنعه، لما هيبقى برضه التصويت الكتروني ما الناس دي هتفضل واقفه في هذه الطوابير المصطنعه رغم ان هم غير انت في كل مساحه بسيطه هتعمل لجنه صغيره علشان تقطع هذا التكتل الرهيب الذي يعني يوصل الناس الى ان هم تحبط وتزهق تقول لك بلا برلمان بلا عرف. احنا عندنا ما فيش حد بيزهق، الناس بتفضل قاعده وتبقى لا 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 معلش حضرتك احنا بننزل وبنشوف من غير ما نتجادل في دلوقتي بتبقى الارقام. معلم الشاب معانا نسبه قد ايه في التصويت يا معلم الشاب بيصوت في البرلمان اللي فات كانت 62%. طيب يعني حوالي 50% ممن لهم حق تصويت لا يذهبون لصناديق الانتخاب لهذه الاسباب. لا مش لهذه الاسباب، مش بس لهذه، لا ربما ده يكون سبب، لكن كل هذه هقول لحضرتك على حاجه. انا حضرت الانتخابات الشورى وشعب وفي مختلف المحافظات، انا كنت بشوف اصرار من المواطنين ان هم ينزلوا ويبقوا متواجدين عشان يدخلوا يصوتوا، مش ما كانش عندهم فكره خالص. غير حضرتك الجزء الثاني اللي بتتكلم عن المقاطعين دول ليهم اسبابهم اللي مش بينزلوا من الاسباب، لكن انا اعتقد ان ما فيش اي مصري مش هينزل عشان هيزهق من الطبيعه. لا انا مش عارفه، يعني انا شفتها ثانيه واحده يا استاذ احمد، احنا لغايه الساعه 11 بالليل في اليوم الثاني من الانتخابات برضه بعد لغايه 11 بالليل وتقفل الانتخابات ويطلع الذين تصوتوا 37% من لهم حق التصويت. اذا هناك هذا لا هي الجزء اللي حضرتك يعني واجهت اللي حضرتك بتتكلم فيه فكره ان الاعداد لو كل واحد خد زمن معين، الزمن كان غير كافي في الاستفتاء. مستحيل. دي حاجه. الحاجه الثانيه بقى انا بتكلم ده دليل الثاني بقى الطروحه الثانيه. انا دلوقتي لما باجي اعمل حرف عربيه وحضرتك مش بنوكل محامي لان فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون، دي قضيتي انا جميل او مش مهمتي. اذا انا في قريه فيها 50,000 نسمه فيها 10,000 صوت، بدل ما كل الناس دي تروح وبعدين يشحنوا بقى في العربيات اللي هي غير ادميه، وطبعا يبقى فيه مقابل ويبقى فيه كذا ويبقى فيه يعني تدني في التعامل مع الناس علشان لمجرد ان انا قالوا لي زراعه الحقيقه واقول لهم تعالوا واحلف بالصندوق واتغنى بالصندوق. دول ينتخبوا ال 10,000 صوت دول ينتخبوا 100 من كل قريه او 100 من كل حي سكني. ال 100 دول هم اللي هيبقى منوط بيهم انتخاب البرلمان بعد كده. ليه؟ لانك انت اولا نمره واحد ليه بقول 100 او العدد ده من المندوبين ليه؟ لانك انت دلوقتي دخلت الناس في متاهه القوائم الحزبيه. الاحزاب نفسها المنتمين للاحزاب نفسهم لا يستطيعوا التفرقه اصلا بين برامجهم اللي موجودين حاليا. ده حتى قمه المثقفين. اذا ما تطلبش المستحيل من الناس البسطاء انهم هيستطيعوا انهم يفرقوا. اسال اي حد في هذه الجزئيه بس هتخرب مين؟ بس برضه احنا ما ينفعش ننفي عن الافراد صفه المواطنه. طالما لنا مواطن حتى انا لو هو هيوكل ابنه انا مش هقول له لا ده انت لك حتى الجزئيه يا فندم اللي حضرتك بتعترض عليها جزئيه الحشد ان صح التعبير. لو حضرتك راجعت الانتخابات الامريكيه فاوباما
من اليوم الاول ليه كرئيس بدا الحشد تجاه العنصر الاقليات، يعني بدا يتعامل مع السود، بدا يتعامل مع الاقليات، بدا يتعامل حتى مع شخصيات ثانيه. انا بتكلم على الطريقه، في النهايه كان بيعمل كل واحد بالتاكيد له الحق ان يحشد انصاره الدمويه في ده انا بتكلم على الطريقه، احترام انصاري. انا لما بدخل مؤتمر سياسي اقنع ناس بيا بتكلم بقول فكري وخلاص انتهى السلام عليكم. هم بقى اديله حق انساني في ان يقرر بارادته، لكن ما تكبسش على نفسه لمجرد ان انا عملت له خدمه انسانيه، يعني خدمه انسانيه اذله بقى هو واللي خلفوه واللي حواليه هو اللي بيشيل المشكله في الاخر على فكره. كل واحد بيشيل ثمن اختياره على فكره. المجتمع كله هو اللي هيفرض هذا المجتمع. احنا نجيب مجتمع من بره. ناخد بس سياده المستشار، يعني ما بين مؤيد ومعارض زي ما قلنا في البدايه، هل الرافضين او المقاطعين هيبقى ليه تاثير غير ان هم بيدوا فرصه للتيار الاسلامي هو اللي هيكون مسيطر في الفتره القادمه في البرلمان، ولا هيدي حته عدم شرعيه، انا ما نزلتش اذا انا مش موجود فالموضوع يبقى البرلمان الجاي ما يمثلنيش بالظبط كده؟ لا، هو طبعا من الناحيه القانونيه والدستوريه المقاطعة ليس لها تأثير على شرعية ودستورية البرلمان القادم، لأنه طبعا نعلم أن في نسب امتناع عن التصويت كبيرة جدا في النظم الديمقراطية كثيرة، يعني يمكن في ناس كتير ما بتحبش أصلا تتدخل في مسألة السياسة. أما إذا كان في حملة مقاطعة منظمة من قوى سياسية فهي دي لها أثر سياسي فقط، لكن في نهاية الأمر هذا البرلمان سيكون برلمان شرعي منتخب وممثل للشعب حتى لو انتخب بنسبة 20 أو 30% من هيئة الناخبين. وبالتالي أنا أعتقد أن فكرة المقاطعة ليست فكرة جيدة. احنا بنبني تجربة سياسية جديدة، بنبني نظام أحزاب. الأحزاب اللي النهارده هتقاطع الانتخابات يمكن مش هيكون عندها فرصة كبيرة انها تبني كوادر حزبية ولا عندها خبرة في مسألة الانتخابات ولا تقدر انها تكون لها دور سياسي مهم. هتعتمد بس على مسائل اللي هي الاحتجاجات والمسيرات والى اخره. ده ما بيبنيش أحزاب سياسية بالمعنى الحقيقي لها برامج، لها كوادر، لها قدرة انها تقود حكومات. وبالتالي يعني من ناحية النظم السياسية اعتقد فكرة المقاطعة على المدى الطويل هيكون لها تأثير سلبي. طيب من هذه الجزئية ومن إجابة سيادة المستشار هروح لحضرتك أستاذ جمال. البعض بيقول إنه البرلمان القادم لو لم تحدث المقاطعة كان من المفترض إنه يكون أفضل برلمان. وجهة نظر هؤلاء إنه هناك خلاف ما بين الإسلاميين، يعني الإخوان لوحدهم والسلفيين سواء نور وبناء وتنبيه لوحدهم، فيبقى الإخوان هياخدوا نسبة معينة وهي لا تمثل أغلبية، السلفيين هياخدوا نسبة معينة لا تمثل أغلبية، الجبهة لو كانت شركة هتاخد نسبة معينة لا تمثل أغلبية، المستقلين هياخدوا نسبة معينة لا تمثل أغلبية، والوطني بعد تأسيس الحزب الجديد أو التحيلات لو ما تعزلش فيبقى إذن مفيش كتلة برلمانية كبيرة في البرلمان، فأي قانون هياخد وقت كبير من المناقشة والجدل. رأي حضرتك في هذا الرأي؟ أنا متفق تماما مع القائل من عند الشرع تماما في شرعية البرلمان أيا كان نسبة المشاركين في التصويت، دي حقيقة 100%. وأنا أيضا ضد المقاطعة لأنه الخاسر الأوحد هو المقاطع، ولو إنه هو يعني دي ممارسة يعني حقه الطبيعي في إنه هو ما عندوش وسيلة تانية، لأنه هو يعني استنفد كل وسائل الحوار الذي جرى إليه مرة واثنين و100 مرة كان حوار وانتهى إلى لا شيء. لكن خلينا نقول بالتأكيد لو المقاطعون الآن يعني راجعوا نفسهم ودخلوا، اعتقد ان هم هياخدوا تمثيل هم نفسهم مش هيتوقعوا، وانا بقول لحضرتك هياخدوا تمثيل حقيقي وقد يكونوا هم اصحاب الكتله الاغلبيه الحقيقيه. نعم. انا بقول لحضرتك رغم ان هم يعتمدوا فقط على الفكر، ورغم ان هم بيخاطبوا العقول والمثقفين، ورغم ان هم لا يلجأوا الى اي وسائل متداولة. طب والله مش تبني ولا المثقفين، انا بشوف دلوقتي المواطنين العاديين اللي ماشيين في الشارع هم دول اللي بيمثلوا فعلا البلد، بعيدا عن المثقفين وعن المثقفين والمتداولة. انا بتكلم على الاساليب. ما انا فاهمه حضرتك، انا بزود بس لا على فكره انا امي لا تقرا ولا تكتب وتفهم في السياسه احسن مني مليون مره، انا خريج اقتصاد وسياسه. طيب دي ما فيهاش كلام. انا هقول جزئيه ثانيه لسياده المستشار خاصه وانك من المراقبين. النهارده تم الاتفاق مع الاتحاد الاوروبي على ان يكون هناك مراقبين للاتحاد الاوروبي لضمان نزاهه الانتخابات. البعض شايف انه ده ضمان النزاهه، لكن البعض الاخر شايف ان ده تقليل من السياده المصريه. كيف تعلق؟
قبل ما على الموضوع ده يمكن حضرتك اشرت لحاجه مهمه جدا. تكوين البرلمان الجاي مش بس هيكون له تاثير على الحياه السياسيه في مصر، هيكون له تاثير كمان على تشكيل الحكومه. يعني ماده 39 من الدستور 139 من الدستور بتتكلم على تشكيل الحكومه. عدد الحق على من الاغلبيه لو ما فيش، لو البرلمان مفتت وفي حاله سيوله تشكيل الحكومه هيكون فيه صعوبه شديده. الامر الثاني حضرتك اشرت لي في غايه الاهميه فكره المراقبه، لان احنا بنسميها متابعه. لان احنا عندنا ثلاث صور. عندنا مراقبه ودي ما بتبقاش موجوده غير في الدول ناقصه السياده. يعني مثلا تمت في نيبال، تمت في بعض يعني اللفظ بس يفرق من متابعه لمراقبه ما يقللش السياده. تمس السياده، لكن فكره المتابعه ودي اللي خدها النظام الانتخابي المصري دي معتمده ومقبوله جدا، ودي اللي بتدي فعلا مصداقيه للانتخابات، خصوصا مساله الفرز في اللجان الفرعيه ومساله الدعايه الانتخابيه خارج اللجان. فلا بد ان يكون في متابعه دوليه. وانا اعلم ان في مراكز موجوده في مصر، منها مركز كارتر لمراقبه الانتخابات ده موجود، وليه عدد كبير من المندوبين موجودين. الجديد بقى اللي احنا سمعناه النهارده من الحكومه وجهت الدعوه للاتحاد الاوروبي. انا اتمنى ان يكون الدعوه وجهت طبقا للنظام الانتخابي المصري، ان هو تكون منظمه من منظمات المجتمع المدني في اوروبا، وليس الاتحاد كمنظمه دوليه. لان لو منظمه دوليه هنا بتبعت ديليجيشن، الديليجيشن دي بتبقى زائر، بياخدوا صفه الزائر وليس المتابع وليس المراقب. والزائر مش من حقه ان هو يدي تقرير، ومش من حقه ان هو يتواجد داخل اللجان بصفه معينه. لكن المنظمات المجتمع المدني، ولو في الاتحاد الاوروبي مثلا منظمه البرلمانيين الاوروبيين او الى اخره، واعرف ايضا ان بعض السفارات في مصر سوف ترسل زائرين يتواجدوا، دول مش من حقهم يعملوا تقارير، لكن المتابع فقط هو اللي من حقه يعمل تقرير. يعني نقدر نسمي ده حسب وجهه نظر البعض انها خدعه. يعني انه اهو في حاجه اسمها مراقبه الاتحاد الدولي او متابعه الاتحاد الدولي، في حين انه ده مش حاصل لان دول زائرين. شوف حسب المعايير الدوليه المراقب او المتابع من حقه يطلع تقرير في نهايه العمليه الانتخابيه ويشير لمعايير النزاهه زي ما حضرتك قلت، وان هل تم اتباع المعايير الدوليه في الانتخابات ولا لا. اما الزائر فهو بيجي يتابع ويعني يحصي ملاحظات ليه هو شخصيا. اللي انا اعرفه ان في 90,000 متابع مصري موجودين من منظمات المجتمع المدني، دول موجودين على الارض من 126 منظمه دوليه. وفي منظمات دوليه موجوده بتتابع طبقا للنظام الانتخابي المصري، ودي اعتقد انها في حدود من 4 ل 5 منظمات على راسهم مركز كارتر. اما البعثات الدبلوماسيه والاتحاد الاوروبي ومنظمه الوحده الافريقيه والمؤتمر الاسلامي لا يملك صفه مراقبه. طب بس سؤال سريع، يعني مثلا الاحزاب المختلفه اللي هي هتمتنع عن المشاركه، هل يحق ليهم المراقبه او ينزلوا مندوبينهم؟ لو حضرتك هم عندهم منظمات مجتمع مدني بتعمل معهم وهتتابع من حقها تاخد تصريح من مجلس القومي لحقوق الانسان، حتى لو مقاطعه مفيش مشكله. هم طبعا كمراقبين ممكن ينزلوا طبعا كمواطن عادي من حقه ان هو يتابع العمليه. بس يا ريت نبقى مدركين ونرجع بالذاكره لورا، ما ننساش قوي يعني كل ما قيل من جميع الهيئات الرقابيه ومن جميع المؤسسات المجتمع المدني الذين راقبوا الانتخابات السابقه وجميع الانتخابات المتتابعه السابقه كلها باءت بالفشل، لان الهيئه العليا او اللجنه العليا للانتخابات لم تبت فيها على الاطلاق، وكانها لم تكن زي ما الاستاذ محمد بالزاف قال. طيب اتفضل يا محمد. لا خلاص، لا والله. عموما يعني في النهايه كل واحد له رؤيته ان يشارك او ان يقاطع. هذا راي شخصي، حاولنا ان نحاول ان نوضح كل وجهات النظر، لكن نهايه بنشكر ضيوفنا الكرام اللي اتاحوا لنا الفرصه ان احنا نحاورهم. استاذ جمال عبد السميع الكاتب الصحفي ورئيس تحرير جريده العروبه، شكرا جزيلا لك. والمستشار علاء قطب ومستشار ايضا وزير التنميه الاداريه، شكرا جزيلا. وفقراتنا ما زالت مستمره في صباح الخير يا مصر. فاصل سريع بس، فعلا فاصل سريع، وهنرجع لموضوع مهم جدا، سيناء الحبيبه. خليكم معانا.